قصة حب دامت 4 سنوات، 4 سنوات علاقة جامعية، وذاك الحب. ماشي، حتى افتهمك. من المقابل انت حبيتك اكثر من روحي. ذاك الحب 4 سنوات، علاقة شريفة ما بيها شيء، okay؟ تكتشف بنهاية هاي العلاقة، من تريد تخطب انت، تكتشف بنهاية هاي العلاقة ان الشخص المقابل جاي يخونك ويا اصدقائك. بشرف، شنو ردة فعلك؟ شنو تقولين لاهلك وانت على باب زواج، بعد شهرين انت تخطب، تكتشف الشخص المقابل خاينك ويا اعز اصدقائك؟ شنو تعيش بعد اذا تزوج مثلا؟ لا والله، اسمي يجيبوا لي حور عين بعد ما اتزوج. وعن نفسي انا احكي رايي، ما لي غرض بالوادم، كرايي انا النسوان كلهم بعد ما اثق بيهم صراحه. يعني انت لا تزعلين كانه انت كمره، بس اشوف انا انت تقولين يجوز اختيارك. انت على راسي، بس انا رايك ما يغير بحياتي ورايي ما يغير بحياتك. صح، هذا رايك الشخصي، ما لك علاقة به. بعد 100 سنة ما اتزوج. ليش يابا؟ سود عليك. تدرين ليش؟ اكثر من نفسي لا خلت لا. اذا ترجف وانت تحكي. يشهد الله رجلي ما اقدر هسه. ترجف. راح يشوفونه، راح يشوفونه، راح يشوفونه. انت اذا تاخذ حسن، شوف وجهه هو كلش داير. صدقيني يصيحوا لي بالكلية الاشقر وكلهن يجن. تدري شو اسوي؟ شو اقول؟ اقول جاي راسلني بالخاص، يقول لي احضرهن عادي، احضرهن وادز لها، اقول ها شوفي حضرتهن باي على مودك كلهن باي. حساب انا عندي حساب انا انشر فيه محتوى. تقول لي امسح امسح حضرهن. قلت لها صار وتم، على راسي. يمتى تريدين اجي، هسه لو باكر؟ قالت لا، انطيني مجال. زين، شنو انت تعطيك مجال؟ خرب. زين، اوقف. هسه انت قلت لي دقيقة وقلت لي المشاهدين. إيه، اتمنى هي ترد. وانا سوى فوقها فوقها. هسه انا وصلت رسالتي. والله ليش. والمشاهد الله يخليك. تابع التعليقات. الله لا يعطيك الصحة والعافية وحسبي. لا، بس اوقف، بس اوقف، تابع التعليقات. اتابع، حسبي. مع السلامه. ما اقول غير شيء بس. سوداء علي.